فقر مخانو زي قرسي لبخاود يكالو تقاتو عينت فقر كخاون اللو كم زي خوينو بقرحي بتنكل تقرارب ندحدا خوينكا اتزغبك سمعت كتركب يتخلن وي كتفلط يتخلن تنافقر السمعت باغبابو كتري يتخلن لباو ديقا لبا هيبا زفقرت كاقوالن مستنكولا مسقرحا مسبلحا تقربك كاقوالن حدا يخونن اتا لباو ديقا تقربك كاقوال كل بزي سلام لك سمعك تكبر بتفقري حقوس خوينكا نك تصنحيا تقبر لازي تلباو ديقا تفقرك كاقوال نمركب كلو خازقبا من نقرات اللو سلام سنايتي channel subscribe بمقبار كل جزء بزلكم فيديوهات لنا فقر هيوتك كتقامو خازخلو حدش تحسابات وسد اب channel ترخبوا محسابات برقصانينات كتقامو خازخلون امنم عينه channel زي ترخبوا من سلازخونو كل جزء بزلكم فيديوهات تربحين مخان subscribe مقبار يترسعها قال لباودي عند حركة فكرك تدل خوينكا كلو خاكاب زقبهم وي كترئيل كاكاب زقبهم بهارتات حدا نفقر ندحردات فلت خوينكايو فأرخ تجمر سلازلكا مزخونت كال كتر سلازلكا تأتاو سمعيتكا كتنفس سلازلكا ترح زي خونسي كاب لبخا فكيركا فقرت حيزاتك ملؤ بفقراز تنبركك ندحر دا خوينكا نفقر طبيكا اخات فلتا فقرك حزكا مستيان يترأن سؤالك صبقت سلازخونت طرح شون كان مستخخال كتبل وي نأكلكو ونينوا نتا تخرع زنبرت نتا ما نمسب زي نخ قال كتبها الدليخات تمسرتو فقر ندحر دا اهلكا خوينو نفقرت فلتا خمالك خبديو سلازي اتا قال لباودي اكتف كركان ندحر دليخا وي ملؤ مسخاك تنبر ندحر دا تدلي بدحريخا خالي ودكي تمارص ندحر تدلو خوينكا نفقر مفلط ناي قدنيو فقر تايو تاي سلازخونك يمسا زلخو مسات التفلالي تاي خقطمن نخل مسات نبيرخ تاي كركب خليل كان عرصخا دحر مطيا اتا قال اب هيوتك بمئتوا تاي تربح كم زلخ بفقر درجه مالتيو انتي تركب كم زلخ صبيكا بمفلط نتا قال ملؤ لبخا بمولو أكلخا بمولو سمعتخا كتفكرا خلخا نتاقوال الساون بكمت السخات قبرو زلخا بمولو لباودي أكتفكرا كتخيل الله مالتيو سلازي نفقر كتفلتا ناي قدنيو نفقر مفلات كأدا ماي نطبن مخنياتنيو اتخال اي قوال لباودي أكتفكرا كابز قبر دما اتخبر عينة ودك تخون لكا ناي قوال عوي فرحي كبري مكبباري بتعمي اتفرح بخبر درجة صباح نقول عكا يا خالي تقوال كي تفكر ويدما حزز تمسرته فقري قصالنا بحدار قلمس عبي بزخونه منقدي من نعا كيمص استخاب بقلبت كاب ازبلص كاسله زخونكا كيتعمصصا زبل فرحي او امرا كل غزي زسفر حزي فكرنلو حزي خمزي قبرليلو كن دحار حدار مسكبرنا خمس دخ قبرني خون الى محسابا نايقدنيو يترف مونا عكايا زي تخبرنا خونكا زز تزاربتو نجر كله من عقانا قبركا يترفمو أخل خبر النهاب كياكوس صبح خيلا تحسب تنحزي سلازريت تدلاديلات أمامينا كفت ولا المخنيات يبلان سلازم مكببار نايقدنيو لباودي أكتف كركان تدلي خامالتيو بمولو أفوي كسبن ندحر دالي خايا أما أقر خاطة ترئيسات أمامينا كتنبر ندحر دالي خايا كتخبرانا قدنيو كبرز قلت بزحات نقرات يوم بزلوا قوام بزلوا ملكع بزلوا بحري بزلوا كدادنا نشتي نقرات أنا أشتي نقرات بتعميم مكببار زداليو مسكالو توالد زيتن دحر زيت ولاد راخوينكا مسكالو توالد يترف إيفن مس بيتسابكا مس بيتسابا زيت ولاد ران دحر راخوينكا لعلي خالي تقال أو هيوتكا كم زلا اندحر زيت الزخاخ راخوينكا زانت بزي حزلي مالت كل قال أو هيوتكا لعلي زخونة تقال كم زلا تفلتيا أدخل بك بملؤ تتأمامن اللويا أديوسي لعلي يو زفوتواوي لعلي كخبراي قبا أديو انديا وليدان ديا عوياتو ياتلكو قال كلنا قالاتكم ينزبلا كاوغن اني كامش تساب امرات تحاسبو تقبلتو نجر انها اللوسي متخان نسخان دحردا تحتي كم زخونه تنغرا خوينكا تفرح صباح نقود امو كم زنديتو ارومايكو تقبلاتو صنحت نجر كويو مكببار كن قصال زي كلو خليو لعلي بيتسابو كسمع خل لعلي كم تخبر خل
تبل مالتيو تمجمرة تقبلاتو نانبرتو زنبرت حسب استخامة إخاب بزي خوان منقدك تنقران دحر تفتن خوينكا إذا قوال زيقا أبا خزلوا أمنت ناورا دي خيد مكببار زبال نقر كلونا يخلن إلى أن أمنت تخيد أبزك تحزن نزدال لي حزوون سابيت كالي على دي خايا دي خالي على سابيت كايا أنا ودا دور خيخون كنزلو خبقن ساب كتفلتو بزلكا منقدي كردو بزلو منقدي بمتأممان بمفقار كخون كهلو يزحش شمبرسي إذا قديسا خايو إذا كمزيو منامني كمش أقديركا لعل السب كم زخانة ويتحت السب كم زخانة كتزخاخر ندحر تقبر خوينكا تحاديو لوز مقبار كاي يتعرفنا وزخانة كزي ما نمسب تحتي لو كنبرز دال ساوي لا ورو بفقر يا مسخا زلا بفقر يا مسخا كتنبر التقل انبر كمز انا تحت سولكو يا منامني لا يخونن بفقر يا مسدخا كتنبرز قبا انبر والعلين دي لا تجزا كتنبر يتقلن فقر زلوا مسخا ايو كتفكركا كتتصاوركا زقبرخا تجبركا بسلام كتحلفو التقل نعخات راحيو نخالقوت قوانوتا ايوم منم كتتصاورو للتقللو عدل يلن سلازي مكببار زبهال نجر أمانقوهم كلي نايقدنيو كتردع بزقبأكا وي كتنقرا بزقبأكا منقدي تناقرا راح ندحر دا اخوينكا اذا قال مولو بمولو تأمامينا كتفكركا يزقبر هذا قديتا ايو قالتو بالحواس كتلو تخليهم ما لازم ندحر زي تخبر اللي دافنجا همزي قال زخونه بقى انا تعبيت نقدر كتزاربو تخليهم كترجو زلكم كن نايخم زخونه سغا نايخم زخونه بيتسب قديتا زلكا نسخه طرحها نسان عخاب قرات سلتمص طرح ينبر بمنم تأمر ناسبيتها قديتا كخونه يخلن بفقري كم تراخبكم بخبري بفقري ترداديكم تنبرو لعدل راح ممتشتو ايو ناس كحلفنت كخون زقبا سلازي قال تفرحيا ترى كامو كل نجار بس قدادنت وي كمز بقدخي نجار نيكا مش تتصعنا ندحر دا اخوينكا وي بخبر زي تزاروا ندحر دا اخوينكا ابقر من بيت سبكا زخونه حسرت بلا نشتي نجار مالتي ولا تصواوع خان ندحر قهيري لا بفقر ندحر زي تري اخوينكا زي تخبرا مسيلو يزرأيا صباح نقو يا تبل ندحر تنجا اخوينكا إيركا كتلع ندحر تريكا خوينا قبل على حفتخا زخونه جوجو زمسل نجار حيلي ناي متقام نجار ندحر ري اخوينا كبر زبال كله أيو نعيه كخبرني إلى كتأمن كتصقميا سلازي بفقر زتمرصكا كتخون تدليخا وين حدار كتمنيكا لباودي اكتفكرك كان تدليخا التخبر عينت ودي كم زخونكا كترغاغص لا يغبا اتخالي دما قال لباودي كتفكر وي مولو بمولو عرس حليفا كتهب كابز قبره بعد ما زعاويا ودي مستركبيو إذا بهالازي بزوح ترجمي زلون بزوح علامة يزقبر ودن دحر بعد ما زعاويا خوينو كم زمات فرديت ويلو يحسب محزات خوينو كرداي خلن قديمات يات بسل السجن كم تنسات حسوي كم تنسات دوليو كحسب يخلن كل التزفاق ورسوات بعد ما تمساسل تندحر دا خوينو ويدو ما تودي كافتا قوال ندحر نشتي عد ما ورد زولا خوينو السات دولين تحادو وديت مناسا زولا ودي زدولين حادوك مت يخلن تباهيلو حسابيو قال نشتي وتتقتل خلا وي مثال كتجمر كلا 25 قبرت بزخدت قطري كرايا زخل حدر غيرا وليدا كتنبر طرحيو እዚ ድማ ምስ መሓዛ ዝኾነ ወዲ ወይ ትሕቲኣ ዝኾነ ወዲ ክትገብሮ ይትخلن ምክንያቱ ድሕሪ 24 ዓመት ሓዳር ገይራ ክትነብር እንድሕርዳት ደለ ኮይና ካብ 18 ክሳብ 24 ዘሎ ዕድሚኣ ሰሪሓ ሃብቲማ ምናምን ክትልወጥ ማለት ይከኣል እንዲዩ ግን ድማ ንሽተይ ክኸብዳ እዩና መብዛሕትኡ ግዜ ከመማራጽ ትሪኦ ህይወት ደላዲሉ ዝጸነሐ እትዊላ ምስኡ ክትነብር እዩ እዚ ከም ሕማቅ ክረአይ ይኽእልን መሓዛ ዝኾነ ወዲ ተኾይኑ ገና ምሳይ ዘሎ ገና ሰሪሑ እዩ ከዓቢ እሳ ድማ ሓዳር ትደልላ ሓዳር ክትገብርና ሓሰብካ ድማ ተመሳሳሊ ዝኾነ ናይ ኣታዊ መጠን እንድሕርዳ ሃሊካ ኮይኑ እቲ ሓዳር ክኸብድ ከም ዝኽእል ብዙሕ ነገር ሳፈር ከም ትገብር ስለዝርዳኣ ትናይ ምቾት ዓለም ከግኒ ኣይኽእልን ብዙሕ ነገር ሉዝ ክገብር ኢላ ስለተሓስብ ምስ መሓዛኣ ማዕረክ ሆነ ይኽእልን ካው ድማ ትዝኸበደ ነገር ድማ እሳ ሓዳር ክትሓስብ ከላ ተማንዛ ዝኾነ ወዲ ሓዳር ክሓስብ ይኽእልን ከዓቢ ክልወጥዩ ወድዩ ቀሲሉ ሓዳር ክገብር ይኽእል እሳ ቁም ነገር ትሓስብ ከላ ሱፈርፈር ይገና ክጫወት ይኽእል خري ይብል በቃ ገና ይበሰለን ዕድሚኡ ከም ወድ ሆን ትሪት ክገብራ ይኽእልን ከም ዛኣነ በሲለ የሳ ገና እያምና ምን ይሉ ከም ቆልዓ ክሪኣ ይኽእልን ጓል ድማ ተፍቂራት ልክ ከም ቆልዓ ያ ትኸውን ኩሉ ሰብ እፍ ክላያት ደሊ ክጥብራያት
تدلي نادليت أيدلن تبل مو تردي خالخون نجار كتكبر لا تدلي سلزي زخلو بروسس كم محزة زخون ودي كويد ما كم من أساس زخون ودي كتغني تخلن سلزي أفويت بلن ولا فكرة فأرح زوا محزة أم زخون ودي قال نجار تجمر ون أفويت بلن إذا ركب زي أو كتسالي كم زي خوانيات تردا أمونجو مالا سمعت تفتيرو مالتيونا كأودما بمردد درجاهم كردادو أي خولن ندحر محازة خوينا ويدما تمساس على عدم ندحر أهلي وم خوينو استات تصبين تحاسبون كالي أسود ما زريعان تايات خون زلنا بالإيزوعل بقى بمنم تأمر كردادو أي خولن سلازي كاب عدما نشتوت زبالة بسل زبالة كقبات رامنتان صبو نجار منتان كجبر الله السو almost دقي من عابي سلازخانة حمش سدش عامة ندحر بالي سوا خوينو كابا زحشة سلازخانة بعد ما درجة بالتحساسة درجة بزح نجار experience لجبرة سلازخانة نتاقوال بصبو من قد تريد خجبر أيو بزبل جمد إذا نعد مجاب زيك تكملوا إلى ما بزخانة بعد ما زعبيع ودي ركب كتعطو تخليها أبز ركب زدما لبعرف لا أفويلا كذا بريز جبر مخنياتو تودي حدا بأتاو درجة زحشة أيو بزح نجار زقمت أيو مالت كافت سازلاتو زحشة أيو لسه تحسب أيو بعد ما بليس أمون قفت ناقل عقد مزنور سوات اللوية قال جن زرو بعد ما زعبيا ودي تمرسل مخنيات كقاباترنا خليو كاباي زحشة أتاو كلو أيو بسيلو أيو مع رأيك خون زخلات تحساس بانا بزبل متشوتا مريض أترح ياك خون زخل ات حمشاين نيمودات النت ودما ገንዘብ ዘለዎ ወይ ድማ ጽቡቕ መነባብሮ ዘለዎ ወዲ ተመራጽ እዩ ወይ ድማ ልባው ዲቃያ ተፍቅሮን ዝወድዚ እዚ ማለት ታይመስልኩም ሲ አሎምሽ ፍቅር ስለዝጀመርካሲ ሰላማው ዝኾነ ህይወት ትነብር ኢኻ ማለት አይኾነኝ ሐቂዶ ፍቅር ስለዝጀመሩስ በገንዘብ ምክንያት ሓንቲ አበቲ ሓዲኡ በቲ ፈሕ ጭንግራህ ኢሎም ዝነብሩ ኣለዉ እዮም ኣብ ዓለም ወዶ ሳን ገንዘብ ሳን ምቹ ዝኾነ ህይወት ዘሐሸ ህይወት ንምርካብ ክብሉ ማለት እዩ ስለዚ ትፍቅሪ ኣብ መንጎ ተጎድዩ ናይ ክልቲኦም ዝነበረ ስምዒት ይመውት ሞ ካሊ ህይወት ይጅምሩ ብሰንኪ ዝተመቻቸው ህይወት ዘይምህላ ማለት እዩ ኣብዛ ሃፍታም ድኻ ገለ ይኾነን ዝሮ ከም ብረካ ዝኽእል ውላድ ወሊድካ كيخافوك تعبيل لتخل جنزة مزلوكا فوتيخا صليخا قال افويلا تفكركا كم تزيها ليجن ጭንቀት በቃ ጭንቀት ያስነብር አናውን ሰሪሕ ክልወ ተخልየ ትብል ተخልያ ማለት ለባማ ታጓላት የለውን ማለት ይሆናል ጽዒራን ለፊዓን ምስተወድ ማዕረ እግሩ ወጽን እግሩ አቲን ሰሪሐን ክመጻዝ ዝኽእላ አጓላት መሊእን የ ግን ድማ ዋላ ታኸሙት ትብል ታትጽዕር ጓል እኳሲ كم عدل بقاطامي تزحشب كابا نشتي لعل زباله ود تتغني منم دس يبلا لب عرف يبلا تا انا لفي صريحه كم صو الى تحسبو ነገር ሰባ ያምጽ እንድሕር ዳሪዋ ሆይኑ ቦነስ ይዚ ደሲል ዋያት ነበር ስለዚህ ጓል ልብ عرف ክለላ እንድሕር ዳ ሆይኑ እዞም ዝነገርኩ ኻነጥብታት ከለወካ ናይ ግድኒ ማለት እዩ እዚኦም ተዘይሃለም ፍቅሪ ይምስራትን ማለት ድማ ይኾነን ገለገለይኩም አሕዋቲ ከይጽዮምኒ ይምስራትዩ ግን ድማ ልብ عرف ክለላ ገለ ማራጽ ተረኺባ ኳሲ እተማራጽሱ ከምንም ነገር ከም ዝኾነ ንክርዳ ለዕለይኻ ከም ዘይኾነ ንክትሐስብ ልብ عرف ኢሉላ ሁሉ ግዜ ባኣኻ ተኣማሚና ንክትነብር ዝገብር ስለዝኾነ እዩ ንቻናሊ ሓድሽ ተኾንካ ቻናሊ ሰብስክራይብ በመግባር ሁሉ ግዜ ዝለቀም ቪዲዮታት ተጠቃመላ ዛ ቪዲዮ እዚያውን ተበጽሐነት ምንታን ክለዋ ላይክ መግባር ከይትርስእ ሰላም